عايزه اوصل، كنت شي راسي كيحرقني من الصباح انت كتعيط على ديك الغاية، انت واحد ما بقاش يشريو من عندك. جلس قدامي كيتصلوا ربيعة، العينين ديالك ما يخليوش حتى جوج بغريرات يتباعوا، وتقول زبيده في الساجم وانتي في الارض كنتي كتسيبوا عليا صواريخ جو ارض. الله علاش غادي تسمعوا بالسلامة؟ اي يا العجب، شو هذا النهار باش نكلفك راسي غنتمزدو انا وياك في هذا السوق. انت بنتي فوت تسعر الناهد، اي والله هذا هو مكافحينه، هذا هو مكافحينه، اي والله. بيع الربع ديالك وعطيني الثقة، تعمل معايا انا عاود، انا ما نصلحلكش، انا شي حاجة زايدة عليك. نهار جيتي لهذا السوق وهي الدنيا كحلة، ما بقيناش كنشوفوا الربح على الكمالة ديالك، فالله يعطيك خبر. زعما قبل ما نجي انا كانوا عندك كاميرات ربع تما، ولا كانوا عندك جوج قردات ربع محطوطين تما، تا واحد ما كديها مع من لفتو ما تما. والله من جهة وعواصف من جهة، انا خصني نوض، انا خصني نوض.